عمان قريبة لنا جدا جدا، وماذا بنا تكون فيه تلاحم حقيقي ثقافي وغير ثقافي إلى آخره. إذن سعادة السفير موجود، نطلب منه من اليوم يشوف وزير الخارجية موجود كذلك، شوف ما كان اللي يشرف الثقافة الجزائرية وفتح لنا مركز ثقافي تاع الجزائر في العاصمة.